محلى قدك، محلى قدك. اليوم باش نحكيو في محلى قدك على الحلول لل peau اللي في العادة ما هي جافه، اما بعد تبديل الطقس وعوامل اخرى كيما gel douche ولا استعمال الماء سخون وبرشا عوامل اخرى تولي جافه. ال résultat نتاع العوامل هذه هي peau sèche، خشينه وساعات مقشره carrément. وهذوما مشاكل تظهر مع الهواء الجاف اللي يجينا في الشتاء ومع برد الشتاء. باش نتغلبوا على المشكل هذا واللي يتسمى ال peau croco، يظهر généralement في الساقين اكثر من بلايص اخرين في البدن. donc اول نصيحة باش نقولها لكم، ننساو ونتخلاو نهائيا والى الابد. مش على الصندوق؟ لا لا. على 50 دينار. على مالا؟ على فضل. عليه ما شرك يا حميده، ما شرك. يلا، donc كما قلت لكم، اول نصيحة نتخلاو نهائيا والى الابد على الماء سخون. نحاولوا نستعملوا الماء الدافي باش نحافظوا على ال couche اللي تحمي ال peau نتاعنا. donc الماء سخون برشا برشا راهو يضر البشرة نتاعنا، حتى اذا كان à la base ماهيش sec. donc بالنسبة لل gel douche والا الصابونه اللي نستعملوا فيه في العاده، اذا كان ماهوش efficace بالنسبة للمشكل هذا، نبدلوه بال huile de douche. ال huile de douche كنت حكينا عليها قبل، وهي لوسيون يستعملوها الناس اللي عندهم généralement peau sèche باش تغذي البشرة وما تخليهاش شايحه. وال huile de douche من خاصياته انه ما يعملش برشا رغوه، وهذا اللي ما يخليش يشيح ال peau نتاعنا. sinon كي نخرجوا من الدوش من كيفاش نقولوها، ما نشفوش بالقوي ال peau نتاعنا. لازم يعني شوية بشويه. tapotage. فهمتك. خفيف باش نحيو الماء اللي قاعد على ال peau نتاعها. ما ننساوش زاد ال gommage مرة في الجمعة باش نتخلصوا من ال peau morte، ونستعملوا ال crème hydratante قد ما نجموا بعد الدوش. و bien sûr علاش؟ على خاطر les pores نتاعنا، يعني المسام، يكونوا محلولين ويمتصوا اكثر الكريم. نجموا زاد نغذيو بشرتنا بال huile d'argan، واذا كان ما عندناش l'huile d'argan نعوضوه بزيت noix de coco مرة في الجمعة والا حتى اكثر، نستعملوه على ال peau نتاعنا باش نهيدراتيوها. تو انت قلت لي ماذا بينا ما نستعملوش برشا الماء سخون كيكا ولا؟ الماء سخون برشا لا. donc الماء الفاتر والدافي هذاك ما يضرش. l'astuce نتاعك تمشي الحمام تحط ساقيك في الماء سخون، هذيك مش باهيه؟ لا، en fait اني نحكي على ال peau راهو، مش نحكي على ساقين ملوطه، معناها وين الصوابع، نحكي على ال peau كلها. فهمتك. باهي، يعطيك الصحة منال. c'est très important ان نعرفوا كيفاش نحميو البشرة نتاعنا وكيفاش نحميو الجلد نتاعنا، surtout برشا منا ال peau نتاعنا تكون sèche. merci beaucoup. محلى قدك، محلى قدك.